والسلام عليكم، واش راكم؟ لاباس بخير. بالنسبة للفيديو تاع اليوم نحوسو نعرفو الصلاحية تاع la pompe assistée. هذا ال compresseur اذا كان يصلح ولا ما يصلحش. واش عندنا هدير كاتب غلطه وراح يبدله ويقول له راه فيه problème ومش عارف، وهو راه مريقل. هنا واش راح نديرو؟ راح نحو هادي، نحو ال bouchon تاعنا الاول، نزيدو نحو هادي هذيك شغل. هذا c'est un filtre تاع الزيت. هذا c'est un filtre تاع الزيت كيدخل، ها هو هذا. شوفو كيفاش الزيت راه يدور. هذا ال compresseur assisté مريقل عندنا هنا، ها شوف كيف راهي la pression تاعه. هنا نعرفو بلي راه مريقل. هنا نرجعو صوالحنا، نعرفو بلي ال compresseur ما فيه تا problème. هيا نرجعو تاعنا، دايما نشوفو التدفق تاع الزيت. هذا بالنسبة لل compresseur assisté اللي هو هذا، هذا هو بالنسبة للصلاحية تاع ال compresseur assisté. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.